الشنطه نخويش يستعملوها بزاف هنا عندنا في المغرب. الشنطه كتعني سير بلاص، يعني في البلاصه ما كتحتاجش عطال ولا شي حاجه. ودابا الشنطه شي واحد كطلع ليه عاد كيطلع ليه الدم، كيولي الشنطه ندو معاي يلقاك بشي كاوشي صافي، مشات لك شي عين ولا شي دار. بالنسبه للشنطه هي شي حاجه تمسم صافي ناضيه. الشنطانيه شي واحد بغا يضارب عدو نيشان، شي واحد كيدويح معاك كيقول لك شي حاجه كاينه كتسمى الروجو ولا الشنطان. الشنطان كيعطي لك من القلب كلمه روج. الشنطان هي تمتم مثلا في ديك البلاصه. طحريه نقلبوا عليه تمتم فهمتي، هذه هي الشنطان. ولا مثلا شي واحد عيط لك قال لك نتلاقاو في شي بلاصه تقول لي صافي تمايا، هذيك هي مثلا مأكده الشنطه ان هي تمتم. عطيني ديالي متقزي كل مره زعقرني صافي فاحذر تتم. تحيه ليكم والخبيزه والدربنا وشكرا. لا تنسى الاعجاب والاشتراك في القناه.